أوه أوه لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله. قوموا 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 يا عبد الله. بنراعي الغنم الحين بنروح بنرعاهن وانتوا الخيبان كلكم معي مشان تحاسون على الغنم. هذا شيء بشون تعبت يا عيالي. تعرف بدو عملنا كله على قلم وعلى هذه الاشياء، والصبح سرح بالقلم كله ويساعدوني اولادي. انا انسان قلي في الوقت هذا، كانوا عيالي يساعدوني في هذا النشره، يساعدوني يتعاونون معي. روح مع الصبح روح مع جدي بالماء. لا عيدوا الجبل أو احنا ولدنا المكيين حافل مروان للغنم كله. مروان في بعض محلات فيها قوت، اولادهم يعلمون مكان في القوت هذا اللي انا هبهن وداها حافل مكان القوت هذا. يعيشون هنا، وهذا هو حالهم ربما منذ 100 عام وأكثر، وقد يبقون على ذات الحال لمثل هذه المدة ما لم يغير التعليم حياتهم. ابتعدنا عن مدينة المكلا عاصمة محافظة حضرموت 30 كيلومترا نحو وجهتنا. استغرقت الرحلة ساعة كاملة بالسيارة، وحين وصلنا وجدنا عشرات الأسر تعيش على هذه الأرض القاحلة وتحمل مسمى بالغ القدم، البدو الرحل، متوارثين فكرة مفادها السكن جوار بئر ماء. أو بعض الأوقات يجينا بعض رحمة ربك ما تجربها متى بيجيك، والغنم بعضهم يشيل الفيول على يشيلون عليه. يشيل الفيول بعضهم من 4 روس 5 روس 6 يشيلهم. تشيل الفيول برا. وشفنا هذا البير هذا شفنا نبحثه جد انا اولادي وتعاونون معي اخواني مبادره. ما قدرت، ما عندي ماده بدفع له، ماشي بغيت بلقي له التواز ما حد قال لي شيء، ما حد قال لي شيء. لكن الماء بين هذه الجبال ليس آمنا دائما، فقد حاصرتهم الأمطار في العام 2023 لأسابيع ولم يصل من يغثهم، ولم ينتظروا من يأتي إليهم، فتلك بلدات منسية.
كيف أطلع وتسيع سعيد أمي. سمعت الخالق قالوا المدرسة ولا أنا ما أعرف المدرسة، وكنت نتعلم شيء عنا شيء مدرسة، نسي نتعلم. أخوي عبد الله يدرس وأنا ما أدرس، نسي نتعلم نكمل التعليم حقي. طريقة كل معلم تعال طريق عاطلة، شوف دامرته عطلته. ولا قد حد مريض نجيبه للسوق، لا بروم هذا وبنسينه، لا عندنا صيدلية هنا ولا عندنا إمكانيات ولا شيء، نروح بلا بنسينه. المريض هو قد تعبان وزادت الطريق عايفة وتتمنى الموت قبل الموت. قريب وصلنا. وين التعليم؟ وين المدرسة؟ وين كل حاجة؟ كلها بقعة ضايعة. لو في مدرسة بتعلم البنات وبتعلمون الأولاد، شفت كيف؟ وبتعلمون كل شيء بيتقدم، مو زي ما تعلموا في المدن بعضهم عندهم صحية وعندهم مدارس وعندهم وترقوا بهذه الطريقة. التعليم هو كله ناقص، ما حيتكلم الا في عند الحكومه، ولا حيتكلم عند الناس التجار يتبرعوا لنا، ما حيتكلم. والمعرفه شوفها شان يا ولدي، المعرفه شان. هلا عندك واسطه انت اعرفك، شوف ما وعندك واسطه بجي لعندك وعند الاخ ذاك، قم يا اخي شوف الوضعين بدون مدرسه، بدون صحيه، بدون طريق عاطله. سبق للأهالي الذين يقصدون المدينة أن تقدموا بطلبات الحصول على مدرسة لبناتهم وأبنائهم، لكنهم يعودون محملين بالقليل من متطلبات الحياة والكثير من الوعود. شباب وصلوا سن 15 سنة ولا يعرفوا القراءة والكتابة، لا يعرفوا حتى أمور دينهم. فكرنا حتى نقضي يعني نحاول نقلل من نسبة الأمية، بالتالي جبنا أطفال جمعناهم بهالمنطقة كلها تعاونوا وجمعوا الأطفال في مكان واحد وقال لهم عرشة. اضطر علي المحمدي إلى جمع من هم في سن الدراسة، واستعار لأجلهم لوحا خشبيا وقطعة قماشية تقيهم حرارة شمس وادي النقب، إلى جانب كتب استغنى عنها طلاب في مدارس بعيدة. جمعنا كتب مدارس، كتب قديمة عربي وقرآن ورياضيات، يعني كتب منتهية قلت لكم حوالي 15 سنة مسجول المستودعات المدارس، حتى لفيناها بدل ما يرموها الحين لفيناها وقلنا بنستفيد من هذه الكتب. شاركهم ما تلقى من علوم في فترات سابقة ليتعلموا كتابة أسمائهم كاملة وجمع بعض الأرقام، وجميعهم في فصلهم الدراسي الأول. كنا خايم حد ضياء لحد بالشمس، وأنا مدرسة فيها فصول فيها كراسي فيها كتب عشان نتعلم تمام. ما عندنا إشكالية في الفتاة، نحب الفتاة تتعلم تعرف أمور دينها، حتى لو تكمل تعليمها تكون يعني ممرضة أو مدرسة. مثلا لو كانت ممرضة تنفع هالمنطقة، لأن هالمنطقة بعيدة عن لا توجد لنا مستشفيات مراكز صحية. نحن سعينا من قبل، سعينا بس مشكلة ما لقينا أي تقبل من الجهات. تعال عود بس العود ما تنفع. التعليم ماشي نتيجة اللي تكون على أرض الواقع. لقيتنا نحن حاليا لحد الآن عندنا الضالة هذا. طبعا مبدأ المدرسة حلم بالنسبة لنا، حتى لو طال انذار نحن مستمرين مهما كان بنوصل الجهد لما تغلق جميع الأبواب في وجوهنا. احنا حلمنا مدرسة تبتنا مدرسة يعني. أخذ طاقم برنامج حيث الإنسان الممول من مؤسسة توكل كرمان كلمات المعلم وتطلعات الأهالي على محمل الجد، ولم يمر وقت طويل حتى تقررت العودة إلى الوادي وبدأ العمل.
العلم نور، برنامج حيث الإنسان. يبدأ اليوم بناء فصول مدرسة بلقيس. يصحب الأهالي منسق البرنامج إلى مكتب التربية والتعليم لاعتماد المدرسة، وهذه المرة كانت همتهم أقوى من ذي قبل. فيك الخير فعش إحسانك، لا تفقد أبدا إنسانك، حين ترى من فعلك أثرا فالأسعد أنت، في أعماقك شيء خير قد يحدث فرقا ويغير، يمنح إلهاما أو قمرا من ضوئك أنت، قل هلا كل إيمان أن القطر بدء الغيث، وعطائي بذرة بستان، وسعادتنا تكمن حيث. وبفعل حماس العاملين أصبحت الطريق من المكلا إلى الوادي أقرب، وأصبح للأطفال طريق إلى غدهم، إلى الوجهة التي قرر حيث الإنسان المضي نحوها. والله يا أخي شعوري مع لك حاجة، شعوري من قبل كانت شعوري مرة كذا، الحين الحمد لله شعوري ارتفعت لفوق، والحمد لله ارتحنا وانبسطنا وكل حاجة، وأفراح كبير يا أخي، أفراح كبير بالمدرسة هذا، من سعى فيها ومن تصدق فيها ومن تعاون فيها للأجر والثواب إن شاء الله عند ربي. ندعي له عند ربي إن شاء الله، ندعي له دعاء على خير. 3 1 3. حين ترى من فعلك أثرا فالأسعد أنت، في أعماقك شيء خير عجبتني الدراسة وصحباتي اللي يدرسوا معي في كنت أزورهم مع أهلي. المدرسة أحسن من الخيمة ما هي شمسة. إحنا كل واحد له كتاب، كنا أول كل اثنين في كتاب. الحين يوم جيت المدرسة نتعلم، نروح الجامعة ندرسها لي. يعني هذه المدرسة تعني لي شيء كبير، طبعا هذا الحلم اللي حلمت به أنا، واللي سعيت كم من سنة لطالبة جميع الجهات تحقيق هذا الحلم. طبعا البنات صاروا محرومين من التعليم، وعندهم الرغبة وعندهم الأمان إنهم يدرسون ويتعلمون، ونحن كأهالي المنطقة يعني عندنا الرغبة كي نعلم بناتنا، لكن ظروف المنطقة شوية صعبة علينا ولا قدرنا. طبعا لما جاء هذا المشروع اللي هو برنامج حيث الإنسان، مؤسسة توكا كرمان جزاهم الله ألف خير، طبعا
التحق البنات في هذه المدارس وتعلمن، وهذا طبعا فرحة كبيرة لنا. نحن كأهالي المنطقة يعني فخورين بهذا المشاريع اللي قدمت لنا المؤسسة، والطلاب طبعا فرحانين بهذا الحلم. طبعا هذا حلم نتمناه من زمان، لكن اليوم الحمد لله انه تحقق هذا الحلم على ايديات هذا البرنامج وهذه المؤسسة جزاها الله الخير اللي دعمت هذه المنطقة. وطبعا برنامج حيث الإنسان يعني اسم على مسمى، يعني ينظر ويبحث حول ما الإنسان موجود. في حال وضوء فرحان. شكرا أصحاب الخير والإحسان دي قد فتحتوا للكرم بيبال. شكرا أصحاب الخير والإحسان دي قد فتحتوا للكرم بيبال. الخير برنامج له عنوان، الخير برنامج له عنوان اسمه مسجل حيث ما الإنسان. للخير برنامج له عنوان اسمه مسجل حيث ما الإنسان. هذا البرنامج برعاية مؤسسة توكل كرمال.